اي جبت انت؟ اي. هديك؟ هذاك انت جبته؟ هدول جابهم لي؟ عاشوا الحالة هدول، جابوهم من البحر. يا سلام. هاي هاي ما ما شاء جاب الله. بحر. هي الحبة كبيرة هي. هاي الصينية وزيادة. ايه بس انه هي هيك بدها طحين، رش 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 طحين. ايوه، خلي الطحين يلعب لعب. انا بحط لهم هلا foundation بابا. السمكات. بابا. شو؟ ليه ماما ما حط هي هون؟ هلا حتحطها. لا ما حط هي. هديك بابا بالفرن، بديك لأنه بالفرن. هديك حنعملها هي بالفرن. بالزيت. هي قلي بالمقلاية. حنعملها نشوي. هي بدنا نعملها crispy مثل البطاطا. عرفت؟ هي نعملها مثل البطاطا، شايف كيف؟ يا سلام، ما شاء الله، شي بشهي والله. ايوه تمام التمام. هلا شو نعمل؟ نغطي هي الصينية. وهيك عنا أكلة السمك جاهزة. السلطة مفرومة بالبراد والبطاطا جاهزة والسمبوسة. اليوم الأكل خرافي. الكل بيحب السمك. يا سلام على السمك. تحب السمك أنت؟ والله؟ أنت تحب السمك؟ يا عيني يا عيني على الأبطال يحبوا السمك. هي آخر حبة. أيوة نزليها هون. أيوة. أيوة يا عيني عليكي يا نور. خلص هذا هو. رشي لك رشة طحين إذا بدك هيك على الوش. يا سلام عليكي. لأنه هذا كله حينغب هلا، بتغبه السمكة. أيوة. انت بس بدك يا عيني عليك، يا عيني عليك. بس بس هذا هو. خلص. هذا هو السمك. سيارتي حطيت من تحت طحين كمان. يلا عادي تمام. كمان حبي مو ظابطة كثير في الطحين، عم يصير عجينة. بغب. اعطينا شغلة نغطيها. خلص. خمر وتخميرة خرافية. خلاص حطيهم على الفرن هنيك جنب هذيك. ايوه. شو نوشة؟ اكلي هم بدي مشان اقلي؟ على الارض. على الارض حب لما تدلي مده وبسط انا وبعمل قعده خرافيه هون هلا. هلا بعمل لي قعده خرافيه هون. لانه هون عندي، هون عندي الكهرباء. كهرباء هون عندي انا. ما تطلع، وين الكهرباء هون؟ ليكو هاي الكهرباء. مد وصله. ما كثير تقربوا على مد وصله. ايه مد وصله احسن. ليك ليك وصله على فكره. بعرف. هاي الوصله جيبها ايه هو هيك. وقعد هون سويها. على هي. لك دخيل قلبك عم تعلميني نقعد سويهم، انت ما تاكلي هم. ما تاكلي هم انت. اليوم حتاكلوا سمك خرافي.